دراما لو شنو؟ اي دراما. موضوع الخبز. لا دراما. هو حتى السنة. هي شنو؟ هي خبز. هي كل فترة تسوي لها شيء. كانت شو اسمها تقول لي عجني، اروح اعجن، اريد اخبز، شو تقول؟ لي لا لا، تعالي هنا خليني انا شو اسمه نخبز انا وياك قدام ال live. حتى انا بكتها قلت لها شكو اخبز قدام ال live؟ ايش فينا ملطلطين؟ كان تقول اي، على مود يقولون شو اسمه ضعفت حلف وما عندنا اي سوالف. ومن كانت تروح شو اسمه، كانت هناك باربيل، من كانوا يسألوها عليه شو تقول لهم؟ ها والله هاجر بمحل مال عطور، كله كذب. اكو شيء تسويه بانه تقول لك هاجر اكو مواد او مال شو اسمه اجاك بالباب، روح اخذيهم. live، هي فاتحة live، ما تقدر تحكي، ما تقول لك مثلا هاي الشرب ما مال تقول لك مثلا، ما تقول لك مثلا شرب روح هذا. شوفوا هذا، تقول لك اكو مواد. زين، هي كل ايش قد تشرب؟ من راح تربي اليومية تشرب. يوميا تشرب، ايش تشرب؟ بير لو يوميا شنو؟ تشرب ويعني تطفى. شنو؟ اقول لك تشرب وتطفى. هايشه هايشه، شايفها هايشه من تحط لها شرب وتشرب وتوقع. زين. نفسيتها بالضبط. انا شوف، انا جاني اتصال مهم، راح اسوي mute. ها اجر شكو شي سولفي، راح اسوي mute، راح افهم السالفه. جتني رسالة قوية وراح اسالك بيها لان تمام. العالم جاي تريد هاي من يمك. اوف، انا بقوني بالقيس، بقوني. تمام. ماشي. اي والله هايشه وتوقع هيك على حيلها وجيب القوم الهايشه بعد. اني في شو اسمه، اليوم ما احنا فتحنا live وحكيت. ترى انا كنت شو اسمه، ترى قبل تقريبا 15 يوم هيك دقت علي من قالت لي مال محتوى الهابط، واني ام ذاني اقول لها لا طيب الجهال وين يروحون بقيمهم؟ ها. لا انا بحياتي كلها ما شلت حقد على حد عنده شيء هي عليها حقد. ايش قالت؟ قالت انا حنسجن، دير بالك على هاجر وتبكي، هاي سوالفها. هاجر ايش قد ما مسويه بيها ورده، انكسر خاطرها عليها. قال لا دير بالك على نفسك، الجهال يا اهل لهم. هايشه بنت الهايشه، انا على ابوك ابو حتى قبر امك. انا تدرون شنو اللي كانت حتى جهال تخليهم يغطون علي ويضربوني ويسوون، وحتى هذا محمد ابنها، محمد ابنها كانت شو تقول له؟ تقول له روح اقتل هاجر، يلزمني يلطخ راسي بالحائط، يظل يضرب بي بحيث انه افقد اموت جوا اتخربط يلا يعوفني. لا تخلي يلا ما يلا ما تكسر كذابة. عليها. تقول لها كذابة هاي، ليش اسمها تصدق بيها؟ ترى كلها كذب تمثيل. ويجي شو اسمها طليقها يشيلني ويركب بيها للمستشفى. هاي الوسخة مالتها، هاي الوسخة مالتها. هاجر هاجر. ها. هاجر، نصل يمك، نصل يمك. اول ما بدايتها راح اسالك على كم سؤال من البداية، راح نرجع تمام، لانه جان اتصال واكو شخص جاي يسمع، شخص ما اريد اذكر اسمه بس جاي يسمع. تمام. هاجر، الموضوع الاول اللي هو اهم شيء عندنا احنا بالعراق، شلون تسحب البنية من بغداد وتحولها باربيل؟ احكي لهم لان كانوا ما موجودين بال live، هسه ارادوا لان وصل لهم ال live ويردون يسمعونه. شلون تسحبهم؟ تخلي شو اسمه محمد يتعرف على بنات. وزواج حفيشه اللي